التراب يا دفاني على القبر خلهم يجون اخواني لا تهيل التراب وقف لا تهيل خلي يحضر يم عباس الجفيل اردق لها يا بن حامد دخيل مو قلت للموت ما تنساني مو قلت للموت وانت تدللي خويا وش وصاك حيدرنا علي تجفلت بحماية محملي ويا اللي بيدك رتب الصيوان لا تهيل تراب يا دفاني على القبر خلهم يجون اخواني لا تهيل تراب وقف لا تهيل خلي يحضر يم عباس الجفيل اردق لها يا ابن حامد دخيل مو قلت للموت ما تنساني مو قلت للموت وانت تدللي ويا وش وصاك حيدرنا علي تجفلت بحماية محملي ويا اللي بيدك رتب الصيوان يا بزينة بالقول لابس جبينة لابس الهم ويا حيدر عقب خيي لابس جبينة لابس الهم ويا حيدر عقب خيي لابس الهم انا الهم جرحت لابس الهم بس جرح الكفيل اثر علي جرح عباس هز النجف والكوفه زينب تقول وانا زينب لجمن بقطعه جفوفه جرح عباس هز النجف والكوفه وانا زينب لجمن بقطعه جفوفه زينب تقول كفيل كفيل اللي كفن شلون ما اشوفه ما اعوف ايش قالها وحاجاها ما اعوف ايش قالها من سار الضعل للشام زينب ذكرة الخوة ومن كثر العتب واللوم ضل عباس يتلو ومن كثر العتب واللوم ضل عباس يتلو تقل عبد الغيب فاضل روح ويسرد زينب قل عباس خويا انت الكفيل وانا ضل يمك يا خويا وانا ما ريد الرحيل زينب تقول عباس خويا انت الكفيل وانا ضل يمك يا خويا وانا ما ريد الرحيل ومن سمع عباس زينب حنا ظهره والدمع من ليسين إيه من سمع عباس زينب حنا ظهره والدمع من ليسين الطبيب جيله وحزنان بيوم الطبيب جيله حزنان بيوم الطبيب جيله رادي أمن اخت رادي أمن اخت الخوف راعبها وقف يا مراسها ومغضب يا خاطب رادي أمن اخت الخوف راعبها وقف يا مراسها ومغضب يا خاطبها يا زينب لا تهمين بكتايبها باكر راح اطب للكون وجر اللي تزعمط من شوارب خيال خيال الزلم ترجف لو ان شافت خياله وغير المحر ما يرحم الزلم ترجف لو ان شافت خياله وغير المحر ما يرحم
خيال الاول حسين ضرب الطب خيال مثل عباس ما تبقى لميه ما تبقى نعم لو ابو الفضل موجود يسوي الروس سبحه وسيفه الشاهود يفرها على اليمين ويرد بها الدود الزايد من الروس الزايد هو سبحه حسين يسويها الزايد من الروس الزايد.